الحمد لله. الحمد لله الذي من اهتدى بهداه رشد. أحمده سبحانه وهو الفرد الصمد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، خير من دعا إلى الهدى وعلى الله اعتمد. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه. فيا عباد الله، مهمة المسلم في هذه الدار مهمة رفيعة رشيدة، إنها خلافة الله في أرضه والوصاية على خلقه. والخلافة عن الله والوصاية على الخلق تفرض إقامة شرع الله وهداية خلق الله إلى طريق الله السوي، والتجافي بهم عن مزالق الإثم، كما قال تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. فإقام الصلاة وإيتاء الزكاة مثل لإقامة كل شرائع الله ودينه، والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مثل لهداية الخلق إلى الجادة، وفرض الوصاية عليهم لئلا يشذ في المجتمع شاذ فيفسد على المجتمع أمره، وذلك فساد في الأرض بعد الإصلاح حذر منه رب العزة بقوله: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. فمتى قام المسلم بمهمته فقد أدى الواجب عليه، فحقق الله له وعده في العزة والتمكين في الدين والأمن من سطوة الباطل أن يمتد إليه، كما قال تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. وهو وعد من الله لن يتخلف، حققه للمؤمنين في الماضي حين أقاموا شرع الله وانتدبوا أنفسهم لهداية خلق الله، فكان أحدهم يقوم في وجه الطاغية قائلا دون رهبة أو مجاملة: ابتعثنا الله لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله والكف عن معصيته. وسوف يحققه أيضا في أعقاب الزمن إن شاء الله متى استشعروا المهمة الملقاة عليهم في هذه الدار، وهي إقامة شرع الله وهداية خلق الله إلى طريق الله السوي. وقد ينالهم في سبيل تحقيق هذه الغاية محن وشدائد، وقد يتظافر أعداء الإسلام في مختلف مذاهبهم وتنوع أساليبهم للحد من نشاط المؤمنين وكبت دعوتهم، وقد يكتب لأعدائهم بعض النجاح في فترة من فترات الزمن، ولكن العاقبة للمؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. نفعني الله وإياكم بهدي كتابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.